تختی نمبر 2 مرکبات مفردات کی مشق. پہلا حصہ الف الف لام الف لام الف لام الف لام الف با الف با الف لام الف لام الف لام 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 الف لام الف لام جيم لام جيم لام ألف لام ألف با لام با با لام با كاف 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 با كاف با كاف تا كاف تا كاف ألف كاف ألف كاف لام كاف لام با كاف تا با كاف تا تا كاف ثا تا كاف ثا با با تا تا ثا ثا نون نون يا يا با ألف با ألف نون ألف نون ألف تا ألف تا ألف يا ألف يا ألف ثا ألف ثا ألف با سين با سين ياسين ياسين نون صاد نون صاد تا ضاد تا ضاد فا طا فا طا تا ضا تا ضا تا عين تا عين نون
غير